الحاجات اللي ما بتعملش هيموليسيس. مين اللي ما بيعملش ستريبتوفيجالس؟ الباسيلاس جروب كلهم ما بيعملوش هيموليسيس. ماشي. اللي هو بتوع الباسيلاس انتراسيس يعني مين؟ البروتيوس شفناها من شويه عامله سباربنج موتيليتي من غير هيموليسيس. الفيبريو كوليرين والفيبريو باراهيموليتيكس. نعم يا اخويا استنى، هو الفيبريو كوليرين والباراهيموليتيكس قلنا بتطلع عليه اسمها ايه؟ سي بي اس صح؟ وقلنا الكوليرين تعمل يلو كولونز، الباراهيموليتيكس تعمل لي بلو، بس الاثنين ممكن يطلعوا على بلاد، بس في الحاله دي بنسميه تاني. هي الكوليرا مرتبطه بالحاجه الالكالاين، عشان كده هيبقى الكالاين بلاد اجار. هتلاقوا كده مكتوب عندكم الكالاين بلاد اجار، يعني مزودين الكاليتي بتاعته شويه مش البي اتش العاديه بتاعتنا. طيب انا بقول لكم عشان ده ممكن يجي في العمل. طب هو اليرسينيا تطلع على البلاد اجار ما تطلعش؟ ما هو انا حاططها دي محطوطه يبقى اكيد تطلع، بس انا قلت من شويه انها هتطلع على ايه اليرسينيا؟ بتاعت البليد وبتاعت الانتيروكولايتس اللي طلعت ازاي ده؟ يعني انتيروبكتيريسي برضه يبقى ماكونكي فيها هي ماكونكي. هتطلع على ماكونكي كانت في البيل ولا البينك؟ في البيل. ما تنساش هي طلعت على ماكونكي وتقدر تطلع على بلاد من غير ما تعمل هيموليسيس برضه للار ديسيزز بتاعتنا. طبعا بغض النظر ايه السورس اوف بلاد، شيب ار ديسيز ولا غيرها ولا غيرها. ده اليرسينيا. سيبونا من الباقيين دول، مش عندي فيهم مشكله سواء كان بروتيلا او غيره، الباقيين مش فارقين بالنسبه لي، انا يهمني لغايه اليرسينيا في الامتحان. ماشي؟ الباقيين دول لك تجميع بعد عشان مصر. نعم. بتعمل هيموليسيس؟ صح. صح. بس امتى؟ افتح الكتاب كده. هو بيقول لي ايه يا باشا؟ كده اللهم لا خير، في ناس الله اكبر فاكره حاجات من اللي احنا قلناه، انه الفيلم الباراهيموليتيكس بتفتح كده لسه راجع مش معاك؟ طيب احنا كده معاكم. الفيلم الباراهيموليتيكس قلنا ان هي بتطلع توكسينز صح؟ ولما اتكلمنا عن التوكسين قلنا ان التوكسين ده ليه تو افكتس. افكت زي الانتيروتوكسين عشان يعمل القصه بتاعت الدراريه، وسايتوتوكسيك افكت وسميناه حتى باسم راجل ياباني لما قلت لكم ان هي جابانيز فود ستايل والكاناجاوا توكسين او الكاناجاوا فينومينا. لقيناها مش سامع. مع المانيتول بس. يعني لو الميديا فيها ار بي سيس ومانيتول، يعني بس الاكسبشنال ايه ان في سيتويشن مختلف. مش كده بقول لك انا الفينومينا دي مش الرول انها هتعمل هيموليسيس، هي امتى؟ مع البريزنس اوف مانيتول. في سبيشال ذاكرين درجه حراره معينه ولا لا؟ مش ذاكرينها خالص. يبقى هي السبيشال سيتويشن قصه البريزنس اوف مانيتول. ماشي كلام؟ عشان بس ما تلخبطهاش، ولو عايزين نضيفها على الحته دي ما نتلخبطش. خلاص؟ لو عايزين هي بتعمل هيموليسيس بس في السيتويشن بتاع بريزنس اوف مانيتول، غير كده لا. خلاص شباب؟ ده فيما يخص الجروث على البلاد اجار. احنا كده تقريبا كل السبيسمنز اللي كنت عايز اوريها لكم خلصنا. طيب تعال نبص بقى على حاجه كده نلخص بيها الليله كلها في 10 دقايق. شباب 10 دقايق ونمشي. خلاص؟ نعم. يعني ايه؟ حاجات اللي بتطلع اكزوميشنز. احنا قلنا في المنهج كام حاجه بتطلع سودوموناس بس ما اتكلمناش عن حاجه ثانيه خالص بتطلع سودوموناس من غير سودوموناس. شباب نعم بقول لك عمل ايه؟ كدوش استحمى عشان فوق انا كنت هنام. طيب اقفل البروجيكتور كده وخلينا نخلصها. انت قفلته ولا قفلت الشاشه؟ قفلت الشاشه بس. ايوه يا هيثم. الناس بتاع الشجاعه. حاضر. معلش انا اسف كان عندنا يا شباب يلا بس عشان نقفل بقى خلاص. قبل ما الخص لكم كان عندنا تيستات موجوده في السودوموناس. في تيستات كانت موجوده في اللاب دايجنوزس اوف سودوموناس واللاب دايجنوزس اوف شيجل. ده ايه اللي انت بتقول عليه ده؟
زي ما احنا كنا بنتكلم في ستريبت ان في تيست اسمه باسيتراسين تيست. الباسيتراسين تيست كان بيميز بين مين ومين؟ الستريبت بايجينز والجلاكتيك، صح. الستريبت بايجينز كانت سنسيتيف للباسيتراسين ده، يحصل لها انهبيشن بيه، يعني تموت بيه. واحنا قلنا الباسيتراسين ده كان عباره عن ايه؟ انتي بايوتيك، بس هو بنسميه انتي بايوتيك لايك سبستنس، هو من الاخر ناتشرال انتي بايوتيك، يعني انتي بايوتيك طالع من اورجانيزم، من بكتيريا. خلاص؟ عندنا نفس القصه هنلاقيها مع بعض في الشيجيلا وهنلاقيها مع بعض في السودوموناس. يعني ايه نفس القصه يعني؟ يعني كان يا شباب عندنا تستات في اللاب دايجنوزز معتمده على اذا كان الاورجانيزم سنسيتيف لنوع من انواع الانتي بايوتيك لايك سبستانسز ولا لا، والكلام ده بالنسبه لذاكره من الكتاب هتلاقوه في 83 في ورق السيستميك، مش فاكر صفحه كام بس موجود. وكان التست اسمه كوليسين تايبنج. كان التست اسمه ايه؟ كوليسين تايبنج. هو فكره الكوليسين تايبنج ايه؟ احنا لو انتوا تفتكروا يا شباب، احنا كان عندنا شيجيلا فليكسينيري وديزنتري ومين يا اخويا؟ احنا قاسيين يا دكتور على الاصابع. شيجيلا الصناعي. نعم احنا قاسيين على الكلام اللي عندنا. بس انا حاسين بقى نوع من ماشي ايه؟ لا لا مفيش حاجه سبيشال. هي الفرق في البايوكيميكال رياكشن، احنا قلنا كل واحد فيهم بيعمل بايوكيميكال رياكشن مختلف بس. في اكتر من عملته فيه. لا لا هي في الاخر بس اللي كلهم بيعملوا بس هي الشيجيلا الصناعي بس الوحيده اللي احنا كنا بنقول الشيجيلا الصناعي لوحدها ممكن تتقسم لاكثر من تايب. تتقسم لاكثر من نوع بناء على السنسيتيفيتي المختلفه للانواع المختلفه من الكوليسين. يعني ايه حضرتك الكوليسين ده؟ ده انتي بايوتيك لايك سبستانس. هو الرسم موجود عندكم في الكتاب في صفحه 83. هو بيعمل ايه ببساطه؟ اللي هي الرسمه دي. لو هتيجي في الامتحان ما حصلتش قبل كده خالص، تيجي لي الرسمه اللي هي كده. ده ايه؟ عباره عن رسمه فيها 4 خطوط بيحكي لي الستبس بتاعت التست. بيحكي لي الستبس بتاعت التست، ايه يعني؟ مش فاهم يعني. ايه الستبس بتاعت التست في القصه ديت يعني؟ هو بيقول لي والله ان احنا في الاول بنيجي نجيب طبق. تعالوا نمشي واحده واحده كده مع التست. ايه الرسمه دي؟ ويقول لي باجي ازرع على الطبق ده الاول في النص هنا كده بكتيريا عندها القدره انها تعمل الكوليسين. يبقى اللي انا زرعتها في النص دي بكتيريا بتطلع ايه؟ كوليسين. حلو يا معلم. وسبتها 24 48 ساعه يبقى انت طلعت الكوليسين بتاعك، شكرا جزيلا. ونروح جايين بطرف السلايد وشايلين البكتيريا دي من الطبق. نشيل ايه؟ نشيل الكولونيز اللي موجوده هنا. مش فاهم؟ ما انت كده حضرتك شلت البكتيريا اللي عملت الكوليسين، لكن المفروض طالما هي طلعت الكولونيز يبقى المفروض مين اللي موجود في الطبق؟ الكوليسين. فانت بقى الطبق ده دلوقتي موجود فيه مين يا معلم؟ الكوليسين اللي هو الانتي بايوتيك اللي بينهبت الشيجيلا الصناعي. خلي بالك هو مش بينهبت الشيجيلا الصناعي توتالي كده، هو بينهبت انواع معينه. احنا بنقسم الشيجيلا الصناعي على حسب الريسبونس بتاعها للكوليسين. وتيجي تجيب السترينز اللي عندك اللي انت عايز تميزها. انت جبت سترين كانت طالعه عند عمر، ولا سترين عند معتصم، ولا سترين عند حمزه، وهتزرعها. هنا دي بتاعت هيثم، ودي بتاعت معتصم، ودي بتاعت فلان، دي علان، او اللي انت عايز تعمل لهم تايبنج عشان تصنفهم وتشوف الريسبونس بتاعهم ايه. انا حطيتهم وزرعتهم، اجي بعد شويه اللي هو الانكيبيشن بيريود بتاعتي هلاقي ان دي انهبيتد وما طلعتش، ودي انهبيتد وما طلعتش، ودي انهبيتد وما طلعتش، واللي طلعوا الشويه دول بس. هي دي الفكره بمنتهى البساطه. يبقى انا عرفت اميز السترينز. السترين اللي كانت عند فلان العيان الفلاني او اللي ظهرت في المكان الفلاني دي كوليسين ريزيستنت، فاقدر اميزها بالقصه بتاعت عشان يسميها كوليسين تايبنج، يعني التمييز باستخدام الكوليسين. ماشي؟ بمنتهى البساطه. طب الكلام ده لو جينا قلبنا على السودوموناس، لان السودوموناس صفحه 85 هنلاقي في صفحه 87 في السودوموناس
ان في نفس الفكره بالظبط، بس بدل كوليسين هنستخدم انتي بايوتيك تاني اسمه بايوسين. يبقى احنا بس دلوقتي وخلي بالك هي تاني التايبنج ده ملوش علاقه بتشخيص العيان. يعني الميثودز اوف تايبنج دي مش الهدف ان انا اعرف هعالج العيان ازاي، ملهاش علاقه خالص. ده بنسميه epidemiological diagnosis. بتسميه يا اخويا epidemiological diagnosis، اللي خدناه اكزامبل واضح ليه جدا قبل كده لما كنا بنتكلم في الستاف اوريوس. في الستاف اوريوس لما كنا بنتكلم عن الابيديميولوجيكال diagnosis اوف ستاف اوت بريك. ستاف اوت بريك يعني ايه حضرتك ستاف اوت بريك؟ يعني انت جالك انتشار وبائي للستاف سواء من مطعم او محل كشري او في مستشفى هوست اكوارد انفكشن، فانت عايز تعرف مين السورس اوف انفكشن. هتعرف الكلام ده ازاي؟ انك تحدد نوع الستاف اوريوس دي وتطابقها بالمتهمين. يعني انت هتجيب الدكاتره او العمال اللي شغالين في المطعم او الدكاتره اللي شغالين في المستشفى، تاخد منهم السبيسمن وتاخد سبيسمن من كل الناس الديزيز وتبدا تكمبير بين التايبس اوف ستاف اللي ظهرت، سواء بشكل تراديشنال يعني عن طريق الشكل وباكيميكال رياكشنز وغيره، يا اما عن طريق بكتيريوفيج تايبنج او عن طريق موليكيولار تايبنج اللي هو تعمل PCR وتشوف الجينات بتاعت الستاف دي بتطابق مع مين. البايوسين تايبنج هو نفس الهدف بالظبط، والكوليسين تايبنج نفس الهدف، epidemiological diagnosis، دراسه لايه هي السترين اللي بدات تنتشر في الكوميونتي. انت عندك مستشفى اسم الحروق ظهر فيه حالات سودوموناس كتيره، انت عايز تعرف السودوموناس دي جايه منين؟ السودوموناس اللي عامله لي الكارثه دي وعلى الناس عماله يجيها ووند انفكشن والسيرجيكال سايت انفكشن او مكان الجرح والحرق بتاعهم، تعالى بقى ندور على السورس. تمام؟ ونعمل تايبنج لنوع السودوموناس هي هترسبوند ازاي برضه للبايوسين. وكان الله بسيط عليه. عايز اكتر من كده. خلاص؟ عشان نخلص بقى من الليله دي هنسال نفسنا شويه. يا ترى يا هل ترى احنا ان شاء الله رب العالمين الامتحان بيجي لنا ازاي؟ احنا قلنا تاني الامتحان يا شباب هيبقى ستيشنز. هيبقى ستيشنز. الستيشنز دي ممكن تبقى عباره عن سلايدز. خلاص؟ الستيشنز دي ممكن تبقى عباره عن كلتشر. الستيشنز دي ممكن تبقى عباره عن بايوكيميكال رياكشنز. او نضيف هنا كلمه ارتكلز. صح كده؟ مش دي الحاجات اللي هتيجي؟ تعال بس نلم الليله كلها. سلايدز. السلايدز احنا اتفقنا هنسال نفسينا 3 اسئله. ايه ال3 اسئله دول؟ ال3 اسئله دول هي نقط ولا شرط؟ السؤال الثاني هي غامقه ادي هعمل كلر هنا كده ولا فاتحه؟ السؤال الثالث الترتيب بتاعها هل ليها سبيشال ارينجمنت ولا لا؟ فال3 اسئله دول كانوا بمربط الفرس بتوعي في تصنيف السلايدز بتاعتي. خلاص؟ بس قلنا في اكسبشن للقصه دي. الاكسبشن ان انا كان عندي سلايد ليه خلفيه صفراء ادي فونتانا ستيت، يبقى ده الفونتانا مش محتاج. وفي سلايد تاني كان ليه خلفيه لونها لبني اللي هي مين؟ زي الستين بتاع التي بي. وفي سلايد ثالث ده كان باللو باور اللي هو فيه شويه شعر اللي هو كمين؟ الفلامنتس يا معلم فانجاي، مش الكانديدا، فلامنتس فانجاي. والسلايد الاخير المميز قوي كور كبيره اوفال ان شيب او راوند ان شيب، ودي ستيند باي جرام ستين ودي كانديدا. خلاص؟ دول 4 سهلين جدا ما حدش منهم لطيف خالص. بناء على ال3 اسئله كنا بنقسم السلايدز يا اما في الاول جرام بوزيتيف، ما احنا قلنا سوري كوكاي او باسيلاي، خلينا نقسمهم كوكاي او ما هو احنا قلنا شرط او نقط دي التقسيم اول سؤال، او باسيلاي. صح كده؟ تعال نشوف نميز بينهم ازاي. اللون والله احنا قلنا والله ممكن تبقى يا اما غامقه يا اما فاتحه. نفس القصه ممكن تبقى غامق او ممكن تبقى فاتحه. اصل الموضوع في السلايدز الموضوع يا شباب في السلايدز سواء الفاتحه سواء اذا كانت كوكاي او باسيلاي، ما هي كوكاي يعني في الاخر عندي مجموعه من النقط. الباسيلاي يعني عندي مجموعه من الشرط. ايا كانت طالما لونها فاتح يعني بينك كلر يبقى في الغالب دي عباره عن جرام نيجاتيف باسيلاي.
اللي ممكن تحتمل لستة حاجات كتيره، ايكولاي، كليبسيلا، سودوموناس، شيجيلا، سالمونيلا، كل الانتيروبكتيريسي بتوعنا كانوا جرام نيجاتيف باسيلاي. هنا ما عندناش الا اوبشن واحد بس اللي هي مين؟ النيسيريا. ولا قلت لك بقى ديبلوكوكاي ولا مش عارف انهولو شيب ولا خلاص انجزنا. الرغي شويه في الجرام بوزيتيف. الرغي شويه في الجرام بوزيتيف. تعال في الكوكاي نشوف ايه قصه الجرام بوزيتيف كوكاي اللي عندنا. والله انا الجرام بوزيتيف كوكاي ممكن تحتمل سبب ما احنا قلنا شفنا نقط كوكاي غامقه. اسال نفسك عن السبيشال ارينجمنت. لو كانت السبيشال ارينجمنت انها متجمعه في بانشز او جروبس في السلايد يبقى احنا بنتكلم في مين؟ ستاف. لو كانت متجمعه لي في صفوف زي السبحه يبقى سكريبت. لو كانت سكاترد في السلايد وانا ما قلتلكش لسه باكد عليك بقى ما تقوليش دبلو، هو في الاخر هم دبلو بس لو انت مش واضحه عندك هم هيبقى سكاترد بالمنظر ده هيبقى اللي هي مين؟ النوموكوكاي. هنزود حاجه بسيطه خالص انه حضرتك ممكن يجي لك السلايد بالمنظر ده او ممكن السلايد يبقى معاه باك جراوند في الخلفيه. بس خلاص. مش اسهل من كده. تعالى على الناحيه الثانيه في الباسيلاي. لو جينا على الناحيه الثانيه في الباسيلاي الجرام بوست الباسيلاي. ايه بقى السيناريو بتاعنا؟ والله اسال نفسك نفس الاسئله. احنا خلاص عرفنا انها باسيلاي وعرفنا انها جرام بوست فيها ترتيب ولا ملهاش. والله لو انت اول سلايد عندك طلع حظك في انها شورت باسيلاي ملهاش اي ترتيب من اطراف السلايد وخلاص يبقى انت بتتكلم في مين؟ مين؟ بالظبط الكرايني بكتيريا الدفتري اللي بتعمل الدفتيريا اللي احنا وصفناها بانها تشاينيز ليتر ابيرنس. ايه حكايه تشاينيز ليتر ابيرنس؟ اصلا راكبين على بعض ما لهمش سبيشال ارينجمنت. انما لو هي شورت باسيلاي وكانت مترتبه في السلايد وحاسس انهم مرصوصين جنب بعض بشكل او باخر يبقى دي مين؟ الديفتيرويدز. هو اصلا لو ركزنا فيهم قوي بيبقوا بلاسيت يعني دبل باسيلاي يعني اثنين جنب بعض او كانهم صف جنب بعض بس شورت باسيلاي. انما لو المنظر اختلف بقى حجم الباسيلس اختلفت خالص فبقى عندك الباسيلس بتاعتك قطر كبيره الشرطه بتاعتها بالمنظر ده كده يبقى انا بتكلم في مين؟ باسيلس انتراسيس صاحبتنا دي بالمنظر ده. خلي بالك الباسيلس انتراسيس مش بس تيجي جرام ستين يعني في شويه اكسبشنز هنا. انا ممكن تجيب السبور ستين فانت تلاقي السلايد بتاعك ملي غير الباسيلاي الكتيره اللي فيه انت عندك فيه نقط واخده لون افتح شويه. ممكن تجي لك بشكل تاني ان هي ليشمان ستين الكلر مش هيبقى فايلوت وبينك بقى حضرتك لا ده انت هتلاقي برضه الباسيلاي بتاعتك بالارينجمنت زي القطر اللي هي انشينز يعني وهتلاقي اجسام كبيره او حاجات كبيره واخده كلر فاتح لان دي ليشمان ستين يعني ده من ليش. ماشي؟ دي السلايدز. استنى احنا كان دي ما احنا حطيناها في الليسته دي. مفيش حاجه ثانيه خلاص. دي السلايدز اعطف من العرض. لو جت هي مش بتنزل بس لو جت ما هو مميزه جدا ان انت تلاقي ده لو جت هتلاقي باسيلس واخرها كور. دي مين دي؟ مين؟ ترامستيك ابيرنس بتاعت مين؟ بس خلاص. ما هو انت مش مطلوب ديفينيشن. يعني تاني يا جماعه هو انا بقول لك في الامتحان ايدنتيفاي لا ده جايد ليك عشان تحل السؤال. شفت انا كررت الكلمتين دول كام مره؟ حلو خلصنا من الليله دي بتاعت السلايدز. حد عمل مشاكل مع السلايد؟ ابنها اللي بعدها. نعم مالها؟ ده في شويه الشعر اللي له باور بس خلاص هستريح بس. ماشي يا جماعه؟ نرجع مرجوعنا. طب تعالى بقى نمسك في الكالتشر. الكالتشر شباب ممكن تصوروا في الاخر ركزوا معايا اللي انتوا قاعدين سين البورد لما هاجي امسح هقف بوز كده اللي عايز يصور ركزوا معايا تاني. بالنسبه للكالتشرز حضراتكم احنا عندنا تو تشويسز. يعني ايه كالتشرز؟ يعني بيجي لي طبق خلاص. لا ده انا عايز افرقها لك اكتر. ده انا الكالتشرز ممكن تيجي عندي طبق ده تشويس واحتماليه اخرى انها تيجي حاجه ثانيه. يعني ايه حاجه ثانيه؟ يعني تيجي على شكل تيوب او تيجي على شكل في فلاسك مثلا او تيجي على شكل ازازه. خلاص؟ نمشي
نمشي واحده واحده. خلينا في بتاعه الطبق الاول، البليت. انا عندي كلتشر على في بليت. الاحتماليات في البليت ان يجي لي الاتي: يا الطبق بيبقى ممكن ينقسمهم الوان، ينقسمهم مزروع ومش مزروع. ينقسمهم الوان، ينقسمهم مزروع ومش مزروع. خلينا نقسم التقسيمه الاسهل. تعال نقسمهم كالرز. ممكن يجي الطبق ابيض او ابيض مصفر شويه. كويس؟ ده اللي هو مين ده؟ نيوترون اجار. حلو الكلام. او ممكن يجي الطبق اخضر. بس واحده واحده. او ممكن يجي الطبق احمر لكن مش شفاف عشان خاطر ربنا. او ممكن يجي الطبق لونه الى حد ما احمر وردي شفاف. مش دي الاحتمالات بتاعت الطبق اللي عندنا؟ لا لسه في احتمال كمان. ماشي يا ريس. ايوه طبق الشيكولاته يا معلم. كنا كده لما نخلص. صح. دي الاحتماليات اللي عندنا اللي تجيلي فيها الكالتشر ميديا في اطباق. تعالى ننزل شويه طبق طبق ونشوف القصه ايه. الطبق الابيض المصفر ممكن يجي لي مزروع او يجي لي مش مزروع. يرحمكم الله. مش مزروع خلاص انا ما عنديش تشويسز، ده هو النيوترنت اجار. اتس بيزك ميديا، ابقى عارف الكونتنتس. هو شويه شوربه حاطين عليها اجار باودر، سيبناهم يبقى سوليدفايد بعد ما برد. اليوزز بتاعته هو بيز ويطلع عليه بعض البكتيريا عشان اشوف اكسو بيجمنت، اشوف اندو بيجمنت، الكلام من اللهبل ده خالص. يعني مفيش حاجه صعبه في الكلام ده. الطبق لو مزروع ايه الاحتماليات عندي في النيوترنت اجار؟ يبقى مزروع وطالع عليه الوان بتاعه العلامه بتاعه المرسيدس اللي هي الاندو بيجمنت بتاع مين؟ بتاع الاستاف. صح كده؟ الثلاث الوان علامه المرسيدس. او الطبق استنى بالظبط السوارمنج موتيليتي بتاعت مين؟ بتاعت البروتيوس اللي هي عباره عن ايه؟ ما انت هنا دي كانت علامه المرسيدس اللي هم الثلاث حاجات في الطبق. او انه الطبق كده والامواج اللي هي المختلفه اللي حوالين الطبق. صح؟ كنافه. ايه تاني طبق مزروع؟ ان تلاقي الطبق بتاعك مزروع وجواه اقراص. ده ايه بقى حضرتك؟ ده التست بتاع الانتي بايوتيك سيستم اللي هو اسمه ايه؟ ديفيوجن فليد. ده انتي بايوتيك سيستم تيست كواليتيف ميثود نوت كوانتيتيف. بحدد ايه الانتي بايوتيك اللي استخدمه. صح؟ بس ما حددتش دوز، ما طلعتش MIC. في اي اطباق ثانيه؟ في مثلا رحمكم الله. سودوموناس فعلا تطلع على النيوترنت اجار، بس هحطها في الطبق الايه؟ الاخضر، لان هو طبق اخضر مزروع. هي دي التشويس بتاعت سودوموناس. لو مش مزروع يبقى ما عنديش غير التي سي بي اس. صح كده؟ طيب الطبق الاحمر الداكن اللي مش شفاف، حضرتك هنفترض الافتراضيه مزروع ولا مش؟ لو مش مزروع بقى عندك احتمالين: يا اما انه عادي بلاد اجار وده انريتشد، يا اما هيبقى مكتوب عليه ان هو بلاد تيلورايت بتاع الدفتيريا وده سيلكتيف للدفتيريا. صح كده؟ بس هيبقى قايل لك عليه انه بلاد تيلورايت والكيس بتتكلم عن كيس اوف دفتيريا سواء تونسيلر او كوتينيوس. لو الطبق مزروع بقى عندك الاحتماليات الاتيه. بقى عندك احتماليه الالفا واحتماليه البيتا واحتماليه الجاما. بعون الله مش هينزل لكم الفا في الامتحان. الاحتماليات الشائعه في الامتحان هي اكتر هي البيتا والجاما. واعتقد احنا رصينا الرصه بتاعتهم دلوقتي. ماشي الكلام؟ تاني مش معنى ان جالي بيتا هيموليسيس يبقى هو بيتكلم عن ستريبتوبايوجينز بس. ده ممكن يجيب لك بيتا هيموليسيس ويجيب لك على حاجه من اللي احنا رصيناهم في البيتا هيموليتيك بكتيريا. والعكس نفس القصه. ماشي. احمر وردي شفاف اللي هو مين يا معلم؟ ما هو ممكن يجي في احتمالين: يا اما مش مزروع كويس ما هو مكونكي عادي خالص، يا اما مزروع. ومزروع هنا هيحتمل احتمالين: يا اما يبقى بينك يا اما يبقى بيل يلو. وانا مش بتكلم على الطبق كله، انا بتكلم على الكولونيز عشان ما تتلخبطوش. وباكد هو شفاف مش زي البلد. بيل يلو اعتقد احنا رصينا الرصه بتاعت الجدول، والبينك الكولونيز الرصه بتاعتها اكوردنج للكيس اللي جابها. اخر طبق عندي اللي هو الشوكولاته بيجي مش مزروع دايما، مش مزروع
يا اما هيبقى مكتوب عليه ان هو ثاير مارتن ميديا او موديفايد ثاير مارتن، او مش مكتوب عليه فيبقى هي دي الشوكليت العاديه بتاعتنا. واحنا اتفقنا ان الثاير مارتن الميزه اللي فيها انتي بايوتيك عشان هو سيلكتيف للجونوكوكاي، لان الحته دي بتبقى كونتامينيتد بكومنسال، اما الشوكليت يطلع عليها نيوموكوكاي منينجوكوكاي واتش انفلونزا اللي هم الثلاثه اللي بيعملوا مننجايتس. بتعمل ايه؟ ما عندناش في العمل. لا بس ده اكسبشن ما بتنزلش خالص. ما احنا عندنا فنجات كتير بتطلع عليكم انت جرس عليكم. يعني عندنا مثلا الشكل بتاع فرايد ايج ابيرنس بتاع الكلام ده ملوش ساتيليتيزم، ملوش، فاهم قصدي؟ يعني ده معروف من النظري بس مش عندنا في العمل. في اي مشاكل في الكالتشرز؟ دي الكالتشرز يا شباب اللي تطلع عندي في اطباق. الكالتشرز تطلع في اطباق، انما انت عندك كالتشر ميديا ثانيه، صلوا على النبي كده وركزوا معايا عشان ننجز، عايزين نروح. في كالتشر ميديا ثانيه تطلع لي في حاجات ثانيه، يعني ايه حضرتك؟ يعني ممكن تلاقي كالتشر في تيوب، تلاقي كالتشر في فلاسكا او في ازازه. ايه بقى حضرتك دول؟ تعال نلخص. الكالتشرز اللي في تيوب ممكن يبقى لونها ابيض بجد، يعني ابيض تمام؟ اللي هي مين حضرتك؟ اللوفلرز سيرم، ودي بتبقى سلو. او لونها ابيض مصفر، ابيض مصفر، ده حضرتك احنا بنتكلم عن ايه؟ اجار، نيوترنت اجار، ممكن تبقى نيوترنت سلو او نيوترنت اجار ديب اجار وخلاص، صح؟ يبقى ده احتمالين، نيوترنت اجار سواء سلوب او ديب اجار لا زالوا موجودين في الانبوبه ابيض مصفر. وممكن يبقى لونها اخضر اللي هي اللوفنشتاين جينسن ايبيوز، دي سيلكتيف ميديا، انما اللوفلر سيرم كانت انريتشد ميديا. صح كده يا شباب؟ يبقى دي ميديات كالتشر ميديا ممكن تطلع لي على تيوب بالمنظر اللي احنا شايفينه ده. اوكي، على فكره في حاجه اسمها تي اس اي، التترا سايد ايرون، ده واحده من الميديات هي عباره عن سلوب لونه محمر شويه والكلر بيتغير في للون الاصفر والبينك لما يتزرع عليه، ودي ممكن تضاف ناحيه البايوكيميكال رياكشن. ممكن تجي لي في فلاسك وفي الغالب هنا هيبقى حاجه لونها اصفر، يعني ده نيوترنت بروث. في مره من المرات جابوا فلاسك فيها حاجه لونها احمر بلد، العيال تنحت. انا مش بهزر كده بجد، ده حصل. واحده من الخوازيق اللي بتيجي كده على الصبح فلاسك ولونها واللي جواها لونه احمر، ده بلاد يا عم الحاج. ما هو دي عباره عن بلاد كلتشر اتعملت ان في نيوترنت بروث، خدنا من العيان البلاد حطيناه عليها وبعد كده هنعمل سب كلتشر. اللي هيفهمني القصه دي مين؟ الكيس. بس يعني هي نيوترنت بروث عاديه بس حاطين عليها البلاد بتاع العيان. ده السيناريو بتاع الكيس يعني هي بلاد كلتشر. ما احنا قلنا البلاد كلتشر هي بتتعمل على نيوترنت بروث ايا كان الكونتينر ايه هو، يا اما تتعمل في الازازه، لان احنا عندنا الازازه تحتمل احتمالين، يا ازازه عاديه زي كده اللي هي البلاد كلتشر العاديه، يا اما الازازه اللي فيها ايه؟ سوليد وفلويد اللي هي الباي فيزيك كاستالين. خلاص، مش بتاعت البروشيلا بس، بتاعت اي اورجانيزم عايز اشوف فيه التو فيزز، فلويد عشان اكتر وسوليد عشان اشوف الكولونس بعيني. خلاص؟ دي الكالتشر ميديا اللي عندنا. حد اي سؤال في الكالتشر؟ دكتور اي حاجه. النيوترون بروس يا جماعه اي يعني تاني النيوترون بروس ايه اليوزز بتاعته؟ انت بتصنع منه كل الميديات اصلا. انت ممكن تستخدمه في البلاد كالتشر زي ما جينا نتكلم عن السالمونيلا في الاول لما كنا ناخد في الفيرست ويك، خدنا حطينا في البلاد كالتشر بوتل وبعد كده عملنا سب كالتشر على المكونكي. مثلا اي حاجه بتعمل بكتيريا ممكن تعمل لها انريتشمنت، ما هو هي هدفها انريتشمنت ميديا على البلاد كالتشر اللي هو نيوترون بروث في الاخر. خلاص يا شباب؟ دي الميديات اللي عندنا. سهل الكلام عشان نخش على النديب. انا اسف ما حطيتش الدي سي اي. صح، انت صح. اللي مش مزروع كمان في الاحتماليه بتاعتنا مش بس المكونكي لكن كمان الدي سي اي ممكن يجي لي كده ويبقى مكتوب عليه. ده من الاطباق اللي مش مزروعه اللي ممكن تيجي عندي، ده سيلكتيف ميديا للسالمونيلا والشيجيلا. كلير؟ مش انتوا عايزين ده الاول كده؟ طب بس ده الاول كده ما ينفعش، ده شغل بقى ده مؤاخذه ما ينفعش بقى، مش هتعرفوا تفهموه. يعني في الاخر كده ده ما يجيبش درجات. ده كده خلاص احنا بنلخص بعد ما فهمنا. يعني بعد ما فهمنا الديتيلز خلاص كده الدنيا زي الفل، انما ما ينفعش حضرتك تحطوه كده في الاول. ما ينفعش. خلاص؟
تعال نجيب بقى بايوكيميكال رياكشن ونخلص. البايوكيميكال رياكشنز احنا قلنا 11 البايوكيميكال رياكشنز تحتمل معايا. بايوكيميكال رياكشنز عشان مش هنتكلم فيها كتير، هي تحتمل ان يبقوا 2 تيوبس او 11 انبوبه اللي هو الركن الكبير، او عدد اقل من الانابيب بقى من 5 7 6 على حسب. ال 11 انبوبه ده البايوكيميكال رياكشن السكيم اللي احنا حفظناها بتاعت الانتيروبكتيريسي. خلاص؟ ال 2 تيوبس ده كل تيست لوحده اللي احنا عديناهم، سواء اذا كان شوجر ولا سيتريك ولا ريليز ولا H2S ولا جيلاتين ولا حتى الليتمس ميلك نفسه ممكن يجي لي في الرصه دي، حتى TSI يجي لي في الرصه دي. اما القليلين احنا كنا عدينا مين؟ الكوليستريديوم بيرفرنجينز والستاف اوريوس والباسيلس انثراسيس. الكوليستريديوم بيرفرنجينز كانت 7 تيوبس، 5 شوجر بوزيتيف تمام، وجيلاتين وايه؟ وليتمس ميلك. لكن في كان 7 تيوبس تانيين كلهم لونهم احمر، دي بتاعت الفيبريوكولاري. الفيبريوكولاري اللي هو كان 7 تيوبس لونهم احمر. الباسيلس انثراسيس هي 3 شوجرز وجلاتين ليكوفايد. طب الستاف اوريوس كانت كام شوجر؟ 5 شوجر وليتمس ميلك اسيديفايد وكلوتس وجيلاتين كمان. خلاص؟ يعني من الاخر كده التيوبس اتلمت، السكيما بتاعت 11 انبوبه زي ما قلنا لكم، او تيست بوست برينتد زي ما شفناهم، او الباقيين اللي هم فيهم اكسبشن اللي هم ايه؟ والله هتبص 5 شوجرز ولا 3؟ انا لسه ما بصيتش في الجنب. ال5 شوجر اللي يحتملوا عندي القصه دي، مين اللي يحتمل 5 شوجر؟ يا اما كوليستريديوم بيرفرنجينز يا اما الستاف. خلاص؟ بص على مين يا سيدي؟ في الكوليستريديوم بيرفرنجينز هتلاقي الليتمس والجيلاتين والستاف. ده نفس القصه. ايه ده؟ صح؟ بس الكيس مختلف. الكيس مختلفه. يعني ايه الكيس مختلفه؟ يعني هتلاقي القصه دي ده كوليستريديوم بيرفرنجينز بيتكلم عن جاز جنجرين او بيتكلم عن فوق بويزنج. خلاص يا وحش بقى. الديزيز بتاع الستاف اللي ممكن تبقى نمونيا واللي ممكن توصل لها كوارد انفكشن ولا حاجه بتاعتها. خلاص؟ الاستاف اسيد بس وكوليسترول بروجين اسيد بس. اللي هو الشغل فيرمنتيشن بتاع الاستاف اسيد بس. ودي الديفرنشيتنج بوينت الثانيه اللي لو انت ركزت هتعرفها، ان الاستاف اسيد اونلي، اما الكوليستريديوم بيرفرنجينز اسيد وجاز. ودي ربنا يكرمه عمرهم مجمعها لنا في السلايد اللي كنت بقول لكم عليه، الرسمه كده فيها التجميعه دي كلها، بس اللي يعرف يذاكرها جدول. يعني اللي يعرف يذاكرها جدول اهي هتلاقوها واضحه هنا. ايه كويس؟ خليني بس اكبر لكم الريش بتاعتنا شويه. كوليستريديوم بيرفرنجينز ده معناها انها اسيد وجاز، اما الستاف اوريوس اسيد اونلي. فهمنا الديفرنشيتنج بوينت الرئيسيه؟ بس خلاص. حد عنده استفسار تاني؟ ما ننساش لو سمحت ثانيه لو سمحت مراجعه الصور اللي قلت عليها والارتكلز. انا ما جمعتهمش هنا، يعني انا صور الارتكلز انا ما جمعتهاش خلاص هنا، لان الكلام بتاعها كلام خايف بقى، احنا عملنا بقى بالتفصيل. بس الصور الPCR هايبريدايزيشن تكنيك، الصور بتاعه الاميونولوجيكال رياكشنز، الصوره اللي محطوط فيها الالكتروفوريسيس، الصوره بتاعه الاميونوبلوتين تكنيك، الإلايزر، كل الصور دي ممكن الاميونوفلوريسنس تكنيك بتتحط. كل الحاجات دي كلها تيجي يا شباب. خلاص؟ الحاجات اللي فيها بريسيبيتيشن تيست، البريسيبيتيشن تيست احنا خدنا ليه كام اكزامبل؟ اليكس تيست بس. لا ده في بريسيبيتيشن تيست تاني ممكن تجي لنا صوره بالمره، بس انا افتكرت اوريها لكم، وهي الكلام ده عندكم يا شباب في ورق العملي، انا هحطه لكم بالتفصيل. وممكن انزل لكم الصور دي كلها، ما عنديش اي مشكله. التيوب يا دكتور البريسنتيشن تيست. نعم، لا التيوب ما بتجيلناش. ما بتجيلناش تيوب، انما اللي ممكن تيجي شكل تاني للبريسيبيتيشن تيست انا هحطه لكم هنا. اهو المنظر ده. ماشي؟ ده راديو ميل فيوجن. هو في الاخر البريسبيتيشن هي معلش امسح ولا ايه؟ هي على كل هي معاكم هدف البرزنتيشن، هي عباره عن رينجز معينه، والدايمتر الرينج هو اللي بيحدد لي كميه البرسبيتيشن قد ايه. ايه بقى عشان الدكتور بتاع
انت بتجيب الطبق ده، هي نوع من انواع البرزنتيشن تيست، جواه الانتيجين وبتحط العينه، فاللي ديفيوز انتيجين او ممكن يبقى جواه الانتي بادي، فيديفيوز الانتي بادي فتعمل رينج اوف برزنتيشن. زي فكره الانتي بادي تيست كان اللي بيديفيوز انتي بادي، المره دي اللي بيديفيوز يا اما الانتي بادي اللي انت جايبه يا اما الانتيجين اللي هتعمل ايه.